يا الله يا الله يا الله، ضربوا الاسعاف، ضربوا الاسعاف وضربوا ورا الاسعاف. في اصابات في الاسعاف، كان اكثر من 6 7 اصابات كلهم راحوا. يا الله يا الله. هاي السواق تبع الاسعاف، فيش حد ينجده. هاي السواق خالد عيسى تبع الاسعاف، الاسعاف تبعه انضرب، كان محمل فوق 6 7 اصابات كلهم راحوا، كلهم راحوا. حسبنا الله ونعم الوكيل.